احمد، هلا شوف نحن هون بالمول بس نضيع عن بعض السوريين، شوف شلون بنعرف بعض. يلعن روحك يا حافظ، يلعن روحك يا حافظ. هي لقطناك. يلعن روحك يا حافظ. الجحش خلفته. تعال بدي ارجيك شغله. شلونك؟ التقينا، شايف؟ هلا بس نضيع، لا بدي ادور على انس الشربجي. يلعن روحك يا حافظ. على هالجحش خلفته. ليك تعال حسام، يلعن روحك يا حافظ. ليك ليك. بس يضيع حدا هيك. بس شباب خلص جمعنا شباب. هلا كل واحد يروح يشوف شغله. 1 2 3 تكبير. الله أكبر. يلا روح. يلعن روحك يا حافظ، يلعن روحك يا حافظ. على الجحش اللي خلفته. شوف لميناهم، شايفين؟ على الجحش خلفته. هيك السوريين بيتجمعوا بأي مول بأمريكا بس نضيع عن بعض. عن جد مشكور حافظ أسد يلعن روحك، لأنه لولا هذا المصطلح اللي طلع كنا ما قدرنا نلتم على بعض. عاشت سوريا، يسقط بشار الأسد. السلام عليكم.